اهلا وسهلا فيكم بالحلقه الثالثه من تفكيك. اليوم رح نكون عم نحكي عن اللامساواة الاقتصاديه والطبقه الاجتماعيه. تتذكروا نحن وصغار بالمدرسه قصه النمله والصرصور، كيف النمله كانت ذكيه ومثابره وعم تفكر ببكره وعم تشتغل بالصيفيه، بينما الصرصور كان مشغول بالغنى والرقص. اجا فصل الشتاء وندم الصرصور لان ما خزن مونه ليعيش فيها. العبره لا تترك عمل اليوم الى الغد. طيب شو خص هالقصة بالاقتصاد؟ هي القصة بكملها عن موضوع العمل والوقت والموارد يلي هن مسائل بصلب الاقتصاد، بس أكثر من هيك هي بتعكس نظرة فردية لمسألة عدم المساواة. كيف؟ نستنتج من هالقصة إنه يلي بيحدد ثروتك ورفاهيتك كإنسان هو الجهد يلي بتحطه، واللي بيميز النملة أساساً عن الصرصور هو الذكاء والجهد، يعني المسؤولية الفردية. إذا نظرنا للمجتمع من نفس العدسة ممكن نستنتج إنه سبب الفقر هو قلة الجهد والذكاء عند الفقراء، وهو أكيد شيء غير صحيح، ورح نحكي ليش بفيديوهات جاية. طيب خلصنا من المدرسة وصلنا على الجامعة. أستاذ الفلسفة أعلن عن امتحان نهاية الفصل. سياسة الجامعة والأستاذ لهالامتحان هو مش علامات فردية لكل شخص، بل تصنيف كل تلميذ ضمن وحدة من 5 درجات A B C D و F. ضمن هالقانون اللي حطه الأستاذ في شخص واحد بيقدر ياخد درجة A، و5 أشخاص بيقدروا ياخدوا درجة B، و10 أشخاص C إلى آخره. بعد تصحيح الامتحانات وصدور النتائج اجا مراقب خارجي واستنتج إنه المركز يلي بياخده كل طالب بيتناسب مع المجهود يلي قام فيه هذا الطالب، إنما هذا الشيء مش كتير دقيق. ليش؟ بسبب القوة اللي عنده إياها فرض الأستاذ القواعد يلي خلقت تصنيف معين بين الطلاب. بمعنى آخر منع أنه يكون مثلا في 10 أشخاص بفئة A ليتشاركوا هيدا الامتياز، لأنه وصول شخص واحد على هيدا المرتبة بيحدد وجود أشخاص تانيين بمراتب أدنى. فبيجي عالم اجتماع تاني وبقول الدرجات يلي عم نشوفها بالنتائج هي انعكاس لقواعد اللعبة يلي حتى الأستاذ عبر فرض توزيع معين غير متساوي بين الطلاب على هيدا الدرجات. هلا اكيد انه موقع الطالب بالتقسيم الجديد اللي عم نحكي عنه له علاقه بظروف الشخص ومجهوده، بس لنفهم سبب التقسيم يعني سبب وجود هيدي الطبقات علينا انه نحلل النظام يلي بيقيم مجهود الطلاب وبيصنفهم على هيدي الطريقه. اكيد الفكره هون مش كون عم نحكي عن طلاب والاساتذه تحديدا. تعالوا نفترض انه الاستاذ هو السلطه السياسيه ببلد معين والمصالح الاقتصاديه يلي بيمثلها، والدرجات عباره عن موارد اقتصاديه، ممتلكات، دخل الى اخره، والطلاب هن السكان. قواعد الاستاذ يعني قواعد السلطه بتحدد شو هي اللعبه يلي عم نلعبها. اول قاعده هي انه بحق لكل شخص الحصول على اي درجه، يعني القانون ما بيمنع انسان معين يكون جزء من طبقه اجتماعيه معينه. الطلاب بيتنافسوا على الدرجات، يعني في تنافس بين الافراد بالمجتمع على موقعهم تجاه الموارد الاقتصاديه اللي عم نحكي عنها، انما هذا الموقع محدد سابقا من قبل النظام والقوانين. مثلا يا بتكون صاحب عمل او عامل. ثالثا كل درجه يعني كل طبقة اجتماعية بتجيب امتيازات معينة أكثر من اللي تحتها، والدرجة ما لها معنى لولا وجود درجات الأخرى، مثل ما مثلا ما في معنى لكلمة مالك عبيد بلا وجود العبيد، أو معنى لكلمة رأس مالي بلا وجود العمال. هودي 3 قواعد بيسهلوا علينا نفهم اللامساواة بالمجتمع اليوم. الفكرة هي إنه لنفهم الحالة المادية لشخص معين أو مجموعة اجتماعية لازم ناخد بعين الاعتبار مش فقط المجهود الشخصي أو مستوى الذكاء أو الموهبة اللي عندهم إياها، بل أيضا علاقات القوة اللي بتفرضها شروط اللعبة بالمجتمع وبالتالي الامتيازات. هالموضوع كله رح يوضح أكتر بالجزء الثاني من هالسلسلة يلي رح نحكي فيه عن الأفكار الأساسية اللي بتساعدنا نفهم الطبقات الاجتماعية بالواقع، ونفسر مصطلحات أساسية بنستعملها مثل مثلا الطبقة العاملة، الطبقة الرأسمالية، أو مثلا الطبقة الوسطى وغيرهم. شكرا كتير إنه حضرتوا هذا الفيديو. إذا عجبكم خبرونا بالكومنتس لأنه هذا الشيء بخلي الفيديو يبين على الناس تانيين. كمان بليز اعملوا لنا لايك، سبسكرايب على فيسبوك، على انستغرام، على يوتيوب، محل ما عم تشوفونا. وإذا حابين تدعموا القناة في صفحة على منصة باتريون لهذا الموضوع. ونشوفكم المرة الجاية.